وهنايا بغيت نشارك معكم، ها نتوما ديك كابيله اللي وريتكم، هانا نقيتها كاملة مزيان، وحيدت منها دوك الشويكات كاملة، وطحنتها بحال هكا في ال hachoir ولا هكا غير بشي فرشيطه هكايا، درا دغيا كتطحن بحال هكا وصافي. ومن بعد شو العطريه اللي غنديروا ليها، ها نتوما راه درت الثومه، درت شي 4 ديال الضروس ديال الثومه، والقزبر يابس راه هو، والكمون والتحميره والسودانيه، وشوية ديال السودانية وشوية ديال التحميره والقزبر ومعدنوس، وواحد البصله هكايا مشلضه رقيقه، واللي بغى يدير فيها الشحمه ديال الكلوه يديرها فيها، وواحد الراس ديال المعلقة ديال قولها نتوما ديال المروزيه، غير الراس ديال المعلقة. عرفتي كي كتجي واعرة، كتجي بحال شكل الكفتة ديال اللحم اللي بحال دابا تحطوها بحال هكا في الطاجين هكا ولا تشويوها، ما يعرفوهاش، ما يميزوهاش بين الكفتة ديال اللحم والكفته ديال الكبايله. ها نتوما شوفوا راه كتجي واعرة كتجي زوينة. قلت انا علاش لا هكا صايبتها، قلت لا علاش لا نوريكم الطريقة. ها نتوما، ومن بعد دابا نوريكم الطبق النهائي كيفاش كيجي. ها نتوما هذه هي الطريقة ديالها، ها نتوما راه ساهله وكتجي زوينة. ها نتوما كتجي واعرة. ها نتوما شوفوا انا كنقي لها ديك الجلدة الفوقها، ديك الجلدة ديالها الكحله كنقيها، كنحيدها، كنخلي غير ديك الهبره ديالها، ما كنخليش لها ديك الجلدة باش ما كتجيش الكفتة كحلة. ها نتوما ملي كنقيها كنحيد لها الشوك ونحيد لها دوك الشويكات مع الجناب وداك الشيء، كنديرها في الفريغو هكا كتشد راسها شوية، ومن بعد كنحيد لها ديك الجلدة الفوقانيه ديالها اللي كتكون من الفوق، كنحيد لها ديك الجلدة وكنخلي غير الهبره الوسطانيه. ها نتوما شفتوا غير ديك الهبره الوسطانيه باش كتجي هكا زوينة وما كتجيش، كتجي بيضة وما كتجيش كحلة. ها نتوما كتجي واعرة. اللي بغى يشويها هكا يشويها في المجمر، واللي ما بغاش يشويها هكا كيديرها هكا طويجين. ها نتوما.